سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم درت معكم رفيسه البنات، نتمنى تجربوها. هانتوما هنا في طنجره الضغط درت البصله البنات، درتها في الهاشوار، ودرت واحد نص الدجاجة هكا بالصدر والفخذ، درتها على البوطه البنات، نشحرها شوية بشوية الزيت. هنايا عندي زيت بلديه وروميه، واحد نص كاس، واحد 5 سنينات ديال الثومه مقشرين، واحد شوية السمن، غنشحرهم البنات. دابا عندي هنا العدس البنات بعد ما نقيته في الزكتو والحلبه والبصله درتها شرائح، واحد ربيطه ديال الربيع والثومه صحيحه والعطريه، راس الحانوت، سكينجبير، الكركم، الملح، شوية قزبر حبوب. دابا البنات غادي ندير كلشي، غندير ديك البصله وغندير العدس بعد ما في الزكتو، الحلبة حتى هي في الزكته، غندير ديك الربيع اللي ربطته والثومه، ندير العطريه البنات، وندير الماء نرويها مزيان. صافي البنات، وغادي نسد عليها ونحسب ليها.